القارعة مكية بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش نہ بیٹے دیکھیں آج پھر آپ فراش فیرا کہتے ہیں، فی نہ کہا کریں، فا پہ زبر ہے بیٹے، فراشل. فراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية سورة التكاثر نار حامیہ. نار حامية رن ہے، را دو پیش رن، نار حامیہ. نار حامية